متأكد انه بالقرى اللي دخلتها الفرقة ب 62 ما صار ولا ما صار لا قتلى ولا صار اسرى ولا اخذتوا حدا معكم انتم ولا حدا بسم ابدا. الله، مو شغلتنا هذا الامر، احنا شغلتنا فقط فتح الطريق. يعني احنا بالنهاية في شيء اسمه امن، في شيء اسمه شرطه عسكرية، في شيء اسمه يعني قضاء وقانون عاملينه. احنا احنا كمهمتنا فتح الطريق فقط لا غير. مهمتنا معروفة قبل الجبل ب 7 كيلومتر. الامر الثاني، احنا قوات منظمة ما بتقع بفخ يعني او توقع بشغلات غير قانونية. نحن قوات تدربنا على يد دول ما ويد دول عظمى يعني. اخذنا تدريبات واخذنا دورات حقوق الانسان ودورات بالقانون الدولي. فنحن يعني بنعرف كيف نشتغل، يعني بنعرف شو قلنا شو علينا. اخذوا نعم تفضل. هل اخذت الكتيبة اللي دخلت على القرى من اسرى من القرى؟ اخذت حدا من القرى؟ اعتقلتوا حدا من القرى؟ لا لا، بالعكس، كلها تشكرونا وبعثوا لنا بطاقات شكر. ليش؟ لانه احنا بالاساس يعني جيران. يعني انا برجع باكد لك، احنا هون جيران. انا يعني جيران، يعني بيعرفوا كل قاداتنا، بيعرفون بالشخص يعني. يعني احنا اغلب مقاتلينا من المنطقة، مش من برا المنطقة يعني. يعني اغلب مقاتلينا يعني يعتبروا اولاد منطقة، كلهم جيران يعني. المو جار بالبيت جار بالارض، فهمت شلون؟ فبيعرفوا بعضهم معرفة شخصية يعني، مو انه يعني ما بيعرفوا بعضهم. فما ما, ما تم اخذ شيء، بالعكس يعني. باين المسلحين اللي كانوا يقولوا نحن عم شيت، مين انتم يعني؟ شو ملاحظتكم بالموضوع هذا؟ شو الحكي؟ ليش عم شيت نحن؟ يعني احنا اول شيء يعني ما عندي اي تعقيب على الموضوع. انا ما بعرف، أنا كل واحد حط له قناع لهون، تخمر، حط قناع لهون وبيقول انا من فلان وانا من علان. هاي مو شغلتنا يعني. نعم. احنا برجع بقول لك، احنا كسوريين واحنا وابناء الساحل جيران، يعني جيران، يعني بنعرف بعضنا شخصيا، بعرف شخصيا يعني. يعني عندك حدا اجنبي بالكتيبه بالفرقة؟ لا لا لا، الحمد لله كلهم عندي شباب من كل اطياف سوريا. عندنا اكراد وعندنا دروز الحمد لله رب العالمين، وعندنا شباب مسيحية بالمكتب الامني. يعني شبابنا ما عندنا من برا سوريا. كله سوريا كله سوريا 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 ناقصة رجال، في رجال كثير ما شاء الله من خير الشباب. وعندنا شباب، وعندنا شباب اسماعيليه الحمد لله رب العالمين.